More than 6 million people have been displaced by the civil war in Syria. 1 million of them now live in Jordan. اسم اللجوء كاسم بيخنق الواحد، بيكسره. بعالم ونمنا وفقنا لقينا حالنا بعالم تاني إطلاقاً. يعني كل شيء حلو راح. جيت على اسفنجة، اسفنجة من البيت جيت عليها، شالوني عليه، ما كان في نقالات. لأنه يعني اللي صاير، يعني احنا قلنا من شهرين ثلاثة وبنرجع دورنا. هاي الشهرين ثلاث مدن 5 سنين. بس يعني أمنية حياتي نرجع على سوريا. الواحد مثل بلده ما في. يا عين هلي دمع. Storyteller, Watan on TRT World.